الحلقة اللي فاتت فتحنا ملف أول صاروخ باليستي في التاريخ. عشنا كواليس المهندسين تحت الضغط وهم بيحاولوا يسيطروا على نار اللي بتخرج من محرك الصاروخ اللي بتصهر الفولاذ، ولما الموت حاصرهم أو الخوف ده فجر فكرة عبقرية خلتهم يخترعوا أول نظام كاميرات مراقبة في العالم واللي بنستخدمها النهاردة بشكل يومي. تفاصيل وكواليس هندسية كتير ورا الإنجاز ده هتربط لك الخيوط ببعض، فلو فاتتك الحلقة دي هتلاقي اللينك في الوصف لو حابب تشوفها علشان تعرف احنا بنبني على ايه النهارده. في الحلقة دي هنكمل رحلتنا مع الصاروخ الباليستي، وده مهم جدا في هندسة الفضاء لأنه ببساطة أول صاروخ وصل للغلاف الجوي، وهو ده وسيلة المواصلات اللي هتوصل لنا الأقمار الصناعية والمعدات بتاعتنا علشان نكتشف الفضاء. في آخر الفيديو ده هتعرف التكلفة البشرية والمادية لحلم الفضاء كانت أكبر وأضخم وأعنف مما تتخيل. في الفيديو ده هنناقش أسئلة كتير. يا ترى الدول التانية لما عرفوا خبر الصاروخ الباليستي ده عملوا إيه؟ وإحساس البشر ساعتها لما يعرفوا إن في خطر، لا وخطر كبير جدا بيهدد الأمن القومي العالمي. الألمان صنعوا كام صاروخ؟ ويا ترى تكلفة الصاروخ الواحد كام؟ بس التجربة دي رغم دمويتها قسوتها هي اللي خلتنا نقدر نبعت أقمار صناعية ومركبات للفضاء بعدين. بس علشان نعرف الإجابات لازم نفهم البداية. ننتقل بالزمن سنة 1942 وتحديدا في الولايات المتحدة الأمريكية. عالم عبقري اسمه ثيودور فون كارمان كان عنده 21 سنة ساعتها. أسس شركة اسمها ايروجيت انجينيرينج كوربوريشن، وهي مؤسسة هندسية أمريكية مهمتها تصميم وبناء محركات الصواريخ وتطوير الدفع النفاث. كان تركيزهم وقتها على صواريخ الجاتو اللي كانت بتساعد لإقلاع الطائرات ومحركات الايرو بي لأبحاث الفضاء. لكن تاريخ الفضاء الحقيقي ما كانش بيتكتب في الولايات المتحدة الأمريكية. ننتقل بالزمن لألمانيا في نفس السنة 1942. هنا حصلت طفرة هندسية اللي غيرت قوانين الفيزياء والتصاميم في الوقت ده، زي ما شرحنا في الحلقة الأولى لما اتكلمنا عن عبقرية الشاب فيرنر فون براون وفريقه في جزيرة بيرموندا. الصاروخ التجريبي اللي هو فاو 2 أو في 2 اللي كان ساعته عمل طفرة لا يتخيلها أحد. تحديدا يوم 3 أكتوبر 1942 الصاروخ ده انطلق بسرعة وصلت ل5 ماخ. 5 ماخ يعني 5 أضعاف سرعة الصوت، وبالمناسبة السرعة دي تخلي أي هيكل معدني يسيح من الاحتكاك. الصاروخ ده كمان وصل لارتفاع حوالي 85 كيلو متر، وعلى فكرة في تجارب تانية وصل ل 175 كيلو علشان يجتاز رسميا خط كارمان. ووضحنا ان خط كارمان ده هو خط وحدود وهمية بين الغلاف الجوي وما بين الفضاء. بس هل النجاح ده كان سهل؟ اطلاقا. ما هو اصل الهندسة دي مش فكرة بتترسم على ورق ونطيرها يعني. الصاروخ التجريبي ده حاجة، وانك تحوله لمنتج يتم انتاجه بكميات ضخمة حاجة تانية خالص، او الماس برودكشن زي كده نموذج اولي، وبعد كده بيتم بقى في خط انتاج وعمال ويبتدوا ينتجوه بشكل منتظم. تخيل فريق من المهندسين يراجع 65 ألف تعديل من أول سمك المسمار لحد صمامات الأكسجين السائل. كل التعديلات دي اتعملت عشان هدف معروف، إن الصاروخ يستحمل ضغط ال 12 طن وهو طاير يعني، ودرجات حرارة توصل ل 2700 درجة مئوية. المهندسين ساعتها كانوا مضغوطين جدا ونسيوا يوثقوا بعض الرسومات الهندسيه، تماما زي ما حضرتك نسيت تعمل لايك وتشترك معايا. المهم ان ده كان سبب في كوارث كتير حصلت. ننتقل بالزمن للسنه اللي بعديها 1943 وبالذات في اغسطس الاوضاع بدات تسوء. تخيل حضرتك انا وانت في الزمن ده قاعدين على جزيره بايموندا، على شمالنا بنتفرج على البحر وعلى يمنا المهندسين شغالين، وبنبص في السماء لقيناها نورت. الحقيقة النور ده كان انفجارات مرعبة. القوات البريطانية نفذت هجوم كاسح اسمه عملية هايدرا. أطنان من القنابل نزلت على المركز ده في الجزيرة ودمرت أجزاء كبيرة جدا منه، قتلت عدد كبير من المهندسين والعلماء. هنا الإدارة الألمانية العسكرية أدركت أن سطح الأرض ما بقاش أمان، وصدر قرار بنقل المشروع بالكامل تحت الأرض. ننتقل بالزمن والمكان لجبال هارتز، وتحديدا مصنع ميتل فيرت. ده مصنع نازي سري
محفور جوه الجبل. مهمته هو إنتاج الصواريخ بعيدا عن القصف. مش إيران بس هي الوحيدة اللي عاملة مصانع تحت الجبال. عرفت الفكرة دي جاية منين؟ وأنا أتوقع إن كل بلاد العالم بتمشي على هذا النهج. لو لقيت إن في مصنع صواريخ عادي فوق الأرض تعرف إن في خلل في الدولة. المهم نرجع تاني لتحت الأنفاق. المكان ده عبارة عن شبكة أنفاق ضلمة رطبة وباردة جدا. الأسوأ من كده إن الإدارة الهندسية انسحبت من إيد المدنيين ووقعت تحت قيادة قوات الاس اس، ودي قوات دموية قاسية جدا، وخصوصا الجنرال القائد هانز كاملر. فالمهندس البطل العبقري بتاعنا فون براون لقي نفسه ان هو بيشتغل تحت تهديد السلاح. انت متخيل ان مديرك اتغير وبقيت تشتغل تحت تهديد السلاح ومطلوب منك انك تدير فريق وتخترع تكنولوجيا فضائية في كهف تحت الارض؟ هتعمل ايه؟ يعني في كل حلقة كده بديك سؤال ينشط دماغك، عشان ممكن في يوم من الايام ان انت تشتغل تحت الضغط وما ينفعش انك تقول يا جماعة اصلا انا مهندس لازم اتعامل بشكل مختلف. المهم الشركات الخاصة اللي كانت بتورد قطع غيار الصاروخ لقيت هي كمان انها بتتعامل مع نظام عسكري لا وايه ما بيرحمش. ساعتها في هذه اجواء الحروب التحدي ان المواد كانت بتشح، فالمعادن زي سبائك الالومنيوم والصلب المقاوم للحراره كانت بتيجي بصعوبه كبيره جدا. التفاعلات الكيميائيه جوه الصاروخ وتحديدا بين الايثانول النقي والاكسجين السائل كانت محتاجه دقه متناهيه. اي غلطه في سمك الخزان بتاع الوقود او اي شراره بتنتج بسبب الرطوبة اللي تحت الأرض معناها انفجار يهد الجبل باللي فيه. فأنت بس مش بتشتغل تحت تهديد السلاح، لا ده انت بتشتغل في رعب ان المكان كله ينفجر والكل يموت. المهم ان الضغط النفسي ده برضو على المهندسين كان بيولد ابتكارات سريعة. بالمناسبة أنا شخص بأؤيد الضغط الإيجابي على الفريق. موضوع إن الفريق يبقى فيه رفاهية ورفاهية الوقت ولسه الخطة ممتدة، يعني ممكن أكون مدرستي قديمة شوية. الكيس اللي احنا بنتكلم عليها هي كيس مختلفة شوية. ليه؟ لأن العمال اللي كانوا بيشتغلوا ساعتها هما مش عمال فنيين، دول أسرى حرب. فالضغط النفسي هنا ضغط نفسي سلبي، وده زي ما هو بيعمل اختراعات وابتكارات سريعة إلا إن برضه بيولد أخطاء مميتة. فالمهندس تحته مش فنيين، دول أسرى حرب. متخيل إن أنت تطلب من سجين جعان وبردان إنه يعمل دايرة كهربائية دقيقة جدا؟ لا وفين؟ وفي جهاز الجيروسكوب، جهاز يعني توجيه. المهم خط الإنتاج والتجميع كان بيحصل في ظروف لا إنسانية وسط ريحة المواد الكيميائية والبارود والصخور. المشروع ده كلف ألمانيا حوالي 2 مليار دولار. ده متخيل سنة 1944 حجم هذا المال؟ وعلشان تتخيل معايا برضو دي نفس التكلفة لمشروع منهاتن الأمريكي اللي صنع القنبلة الذرية، وتكلفة الصواريخ دي برضو تجاوزت مشروع القذائف البي 29 العملاق ب50%. المهم بشكل مفاجئ وسط كل الحراسات المشددة دي في كارثة حصلت للألمان. تخيل ان الصاروخ السري ده اللي مصروف عليه مليارات هيتسرق من تحت أنف هتلر. أغرب عملية هندسية في التاريخ في عز الحرب العالمية الثانية. صاروخ فاوت 5 أو V2 الألماني المرعب اللي بيطير بسرعة 5 ماخ سقط بالصدفة في نهر بوك في بولندا من غير ما ينفجر. المقاومة البولندية شافت الصاروخ وقررت تعمل عملية تجسس اسمها موست تريبل أو 3. الهدف سرقة تكنولوجيا النازية للفضاء وإرسالها لبريطانيا. يعني بولندا كانت على قد حالها وما عندهمش مهارة الريفرس انجينيرينج أو الهندسة العكسية. المهم المهندسين البولنديين نزلوا في الطين في نص الليل ونجحوا إن هم يشيلوا الصاروخ اللي وزنه أطنان بالمناسبة، لا وإيه ويخبوه. على فكرة المشكلة ما كانتش في السرقة نفسها، المشكلة إنك إزاي تنقله من بولندا لبريطانيا من غير ما الألمان يكتشفوا ده. هنا تجلت العبقرية في التخفي. فككوا الصاروخ لقطع صغيرة وهربوا الأجزاء الخارجية في عربيات نقل كبيرة متغطية ببطاطس. أما بقى الأجزاء التانية المعقدة زي نظام التوجيه الجيروسكوبي والحساس جدا عملوا فيها حركة أجمل. جابوا اسطوانات أكسجين عادية قطعوها وحطوا فيها الأجزاء الدقيقة، وبعد كده رجعوا لحموا الاسطوانات تاني ونقلوها في طيارات سرية بريطانية. وبفضل العملية دي الحلفاء ساعتها قدروا يفهموا
يفهموا هندسة الصاروخ، وكمان نقطة ضعف التفكير بره الصندوق في وقت الأزمات هو اللي بيغير مجرى التاريخ وبيحول الطين لذهب أو لصاروخ فضائي يعني. بس الآلة النازية كانت مستمرة في التصنيع. تكلفة إنتاج الصاروخ الواحد نزلت من 100,000 رايخ مارك يعني ل75,000 مارك، وصولا ل50,000 مارك، وده معدل 50% من التكلفة تقريبا. للمصانع دلوقتي ما بتعملش كده. وطبعا السبب ما كانش في كفاءة الإدارة الهندسية عشان نبقى منصفين يعني، السبب هو كان السخرة أو مفيش تكلفة تقريبا لأن هما بيشغلوا أسرى الحرب معا. تم تصنيع حوالي 6117 صاروخ من الفي 2 في الحرب، اتضرب حوالي نصهم 3170 صاروخ، معظمهم كانوا في لندن تقريبا. المضحك والمحزن في نفس الوقت ان نتيجة الصواريخ دي قتلت ما بين ال 5000 ل 9000 شخص، سواء كان مدني او عسكري. بس المأساة الحقيقية والتاريخية فين؟ ان ظروف العمل البشعة دي والاعدامات والامراض جوه انفاق ميتلفورك اودت بحياة 12,000 شخص. انت متخيل؟ يعني V2 هو السلاح الوحيد في تاريخ البشرية اللي قتل العمال اللي صنعوه بأعداد أكبر بكتير من الأعداء اللي اتضربوا بيه. ودي معلومة توضح لك لما التكنولوجيا هتقع في إيد السياسة بدون رحمة تتحول لوحش بياكل أصحابه قبل أعداء. بس التكنولوجيا دي نفسها هي اللي خلت الإنسان يحط رجليه على القمر. إحنا مهندسين بنبص على التقنية ونتعلم من أخطاء الماضي علشان نبني المستقبل. وزي ما المهندسين دوروا وسط الضلمة على حلول، لو الدنيا ضلمة حواليك دور انت كمان زيهم على فرص. في الفيديو الجاي ان شاء الله هنتكلم عن ازاي امريكا وروسيا وصلوا للفضاء. ولو انت فاكر ان هم وصلوا للفضاء بعبقريتهم وذكائهم من الصفر، فاستعد علشان تغير رأيك في الحلقة الجاية. هتعرف ان اعظم انجاز تكنولوجي في القرن العشرين مبني على اساس اكبر سرقة للهندسة وخطف المهندسين في التاريخ. تفاصيل وكواليس هتعجبك ان شاء الله الحلقة الجاية. فتأكد ان انت مفعل الجرس، ويمكن شخص ما في زمان ما يشوف الفيديو ده وتجيله فكرة يغير بيها الواقع. اللهم اجعله علما نافعا.